مرحبا بجميع متابعي قناة التاريخ بالدارجة. اليوم حلقة جديدة في القناة وأول جزء من سلسلة حضارة في الضفة الأخرى ومعارك وحروب. وهذه الحلقة هي تكميلية الحلقات السابقة كيف ما تعودنا دائما ومن وحنا صغار. علمونا في المدارس أن حضارات الشرق الأوسط هي مهد الحضارات على وجه التاريخ، ودائما ما كنا كنعرفوا حكاية كل حضارة بوحدها من البداية حتى النهاية. ولكن اليوم غادي نخرجوا على المألوف، وهذه الحلقة غادي تكون متميزة، غادي نشوفوا فيها جميع حضارات الشرق الأوسط مع بعضهم في نفس الحقبة وبشكل متسلسل على حسب الزمن، وأشنو طرا بيناتهم في الحروب والمعارك اللي كانت واللي خلات بعض الحضارات ما يبقاش لها وجود وتبقى مجرد اسم صفحات كتب التاريخ. شفنا في الحلقة السابقة الحضارتين النطوفية والكنعانية، ودابا في هذه الحلقة غادي نتعرفوا على جميع الحضارات المجاورة لها. سبق وقلت لكم أن كنعان كانت مستعمرة من مجموعة من الحضارات والأقوام وتعرضت للغزو والاحتلال عبر مراحل. بغيتوا تعرفوا التفاصيل؟ أجي نحكي لكم القصة من البداية. في هذه الحلقة غادي نعرفوا علاقة شعوب الشرق الأوسط ببعضهم باش نكونوا صورة شاملة لحكاية هذه الحضارات في حكاية واحدة من بداية أول حضارة حتى لدخول الرومان. أول حضارة هي السومرية، ظهرت تقريبا 3500 سنة قبل الميلاد، أي مع بداية التاريخ اللي سبق وشرحت معناه في الحلقة الأولى، معنى عصور ما قبل التاريخ وما بعد التاريخ. سومر كانت أول حضارة ظهرت مع الكتابة والتدوين، مع العلم أني ملي كنقول الحضارة السومرية بدأت قبل 3500 سنة قبل الميلاد ماشي معناه جات من العدم، وإنما ملي كتبان مدن جديدة وثقافة وصناعة جديدة وتكتل سكاني في بعض المناطق كيعطيونا بداية حضارة جديدة وتمهيد لأي حضارة ظهرت على مر التاريخ. سومر كانت عندها لغة مختلفة على اللغات اللي ظهرت من بعد وتسمت السامية كيف شفنا في الحلقة السابقة. وحتى جيناتهم لا هي من الجين الفرداني القوقازي جي اللي سبق وشفناه، ولا من الإفريقي اللي سبق حتى هو وشفناه. جينات سومر كانت على التحور R1B، وداك الشي علاش خاصنا نتعرفوا أولا على أصول هذا الشعب اللي هو بداية مجموعة من الأمور اللي مازالت في حياتنا لحد الساعة. في شمال آسيا قبل العصر الجليدي الأخير بين 26 ألف سنة قبل الميلاد و 19 ألف سنة، لقاو رفات الصبي العمر ديالو لحد الآن 24 ألف سنة في منطقة ألتاي في سيبيريا. هاد البقايا من سلالة هاد الإنسان من قبائل كانت عبارة عن صيادي الماموت واللي كتفرع في 3 أقسام: R1P نسبة كاينة في أوروبا اللي هي كبر من آسيا، و R1A كاينة وسط وجنوب آسيا، و R2 كتواجد جنوب آسيا. بالنسبة لنا احنا R1P هو المهم باش نعرفوا قصته، حيث الشعب السومري حامل لهذا الجين الفرداني اللي تفرع في العصر الجليدي. الأقسام بدور في أوروبا الغربية والهند والشرق الأوسط وحتى إفريقيا، وأكبر نسبة اللي متواجدة في الشعوب في العصر الحالي كاينة في الكاميرون. من أوراسيا بالضبط تفرعت هجرة سكانية وكانت بين بحر قزوين وجبال هندوكوش وجبال الكوبيت اللي كاينة في تركمانستان، بناء على التحليل الأركيولوجي اللي كيعتمد على عوامل متعددة بحال الحفريات الأثرية واللي تمثلت في اكتشاف حضارة متقدمة في جبال كوبيت أو بما يسمى مارلينا في العصر الحجري الحديث اللي تكلم عليها فيكتور إيفانوفيتش ساريديدي للدراسة اللي دارها بين 1994 و 1995
وأدلة الحمض النووي RAB البيوجغرافية الموثوقة كما وصفها أربينس كليوسوف. الدكتور جون ألدر كيعطي فرضية أن السومريين ملامحهم كتشبه لملامح أفغانستان وبلوشستان ووادي الهندوس، وحتى الأختام اللي كانوا كيستعملوها مثلثة الشكل، نفس الأختام اللي تكتشفت في حفائر هذاك الوادي. أما حضارتهم والهندسة ديال البنايات وفنونهم كتشبه الحضارة وفنون سكان شمال غرب الهند، وأنهم جاو من جنوب إيران عن طريق البحر للعراق، وتعرفت هذه الأرض فيما بعد بأرض سومر. وآخر دليل هو أصل حجر اللازورد في الأساطير السومرية اللي الموطن ديالو جبال أفغانستان. باش نفهموا منشأ السومريين خاصنا نعرفوا بالضبط منين قدروا يحصلوا على هذا الحجر، وخاصنا نعرفوا أن هذا الحجر الأزرق عنده بصمة جينية بحال الإنسان اللي كتبين الموطن اللي نشأ فيه، وأن كل منجم في هذا الكوكب اللي كنعيشوا عليه عنده بصمة مختلفة على منجم آخر من حيث نسب العناصر، حتى لو كان فيه نفس الحجر أو المعدن. هذا الشيء وضحته لأن من الممكن أي واحد يقول أن اللازورد ممكن يكون في أي بلاصة أخرى من غير مناجم ساري إيسينغ اللي في جبال هندوكوش في شرق تركمانستان. داك الشيء علاش تم إثبات بسهولة أن معيار UR سومري الشهير اللي لقاوه في مجموعة لابيس لازولي الموجودة في المتحف البريطاني اللي مستخلص بالفعل من جبال هندوكوش في مناجم ساري سانغ لابيس، وما كاينش بحال بصمته الجينية في حتى بلاصة أخرى. كان هذا آخر دليل أن أصل حجر اللازورد في أساطير السومريين موطن جبال أفغانستان. ومن بين هاد الأساطير معتقدات متعلقة باللازورد بحال ملحمة قلقامش اللي غادي نشوفوها من بعد. كيعتقدوا أن الآلهة ديالهم كتعيش في قصور اللازورد، والشمس والقمر والزهرة كتشرق من هاد القصور وكتسافر في السماء وكترجع من بعد. ومن المعتقدات أن هاد الحجر هو السماء بنفسه، حيث نفس لونها، وحتى النقط الصفراء اللي فيه بالنسبة لهم هي النجوم، والخطوط البيضاء هي السحب. الهجرة الأولية بدأت بجفاف موطنهم الأصلي اللي جبرهم باش يخليوا منازلهم ويهاجروا ويعاودوا يبنيوا وطن في أراضي خصبة في الشرق الأوسط بين دجلة والفرات. أشنو هما المدن اللي كانت فيها ثقافة وحضارة وانطلقت منها الحضارة السومرية؟ مدن كان كيفصلها على بعضها المستنقعات اللي كانت في جنب النهرين دجلة والفرات في جنوب العراق. هذه المجموعة من المدن كانوا كيشكلوا الحضارة السومرية، حيث كان عندهم نفس اللغة، نفس الثقافة، نفس الديانة، وكانت تحت سيطرة حاكم واحد. لأن اللغة الأثرية كان فيها كتابات كتحكي أن السومريين كيعتقدوا أن الحكم كينزل من السماء على شي مدينة من هذه المدن، وكيولي الحاكم المدينة هو الحاكم الفعلي لهذه الحضارة. داكشي علاش المؤرخين كيقسموا فترات الحضارة السومرية على حسب المدن، بحال مثلا بين 4000 سنة قبل الميلاد حتى 3100 سنة قبل الميلاد كيسميوه العلماء بفترة أوروك، حيث هذه المدينة هي اللي كانت قوية ومهيمنة على هذه الحضارة في ديك الفترة. ومن بعد بين 3100 قبل الميلاد و 2900 سنة قبل الميلاد هذه الفترة كانت كتسمى جمادة نصر. ومن بعد جاء عصر السلالات الحاكمة بين 2900 سنة قبل الميلاد حتى 2335 سنة قبل الميلاد، وهذه الفترة هي اللي ازدهرت فيها الحضارة السومرية. وهذه كانت حكاية الحضارة السومرية بشكل ملخص، وغادي نطرقوا المجموعة من تفاصيل الحضارة في الحلقات الجاية بعناوين مختلفة. كيفاش انتهت هذه الحضارة وشكون هما الغزاة؟ دابا غادي نتعرفوا على أول غزوات الشرق الأوسط وبلاد ما بين النهرين. وسط المدن السومرية بدات تجمعات من عرق مختلف، وحتى اللغة ديالهم مختلفة على اللغة السومرية اللي كونوا مدينة من بعد. اللغة ديالهم مشتقة من اللغات السامية وسبق وشفناها في الحلقة السابقة.
مجموعة من الأقوام اللي كانوا رحل واستقروا في مجموعة من المناطق اللي من بينها الحضارة السومرية. المدينة تكونت من آلاف السنين، وهاد التجمعات قدروا يندمجوا مع الحضارة السومرية ويتشبعوا بثقافتها. البداية كانت من مدينة أكاد، واللي قرر قائدها اللي كان معروف بسيرجون الأكادي أنه يجمع وينظم جيش ويغزي مدن سومر ويرجعها تحت حكمه أو سيطرته. كانت هذه المعركة تحت اسم الوراكاء، واللي كانت حاسمة واللي أدت لإخضاع مدينة الوراكاء. هذه المعلومات من نقش وجد في نيبور. تاريخ المعركة غير معروف، ولكن المؤرخين أعطوا تاريخ تقريبي اللي هو بين 2340 سنة قبل الميلاد و 2335 سنة قبل الميلاد. من بعد سيرجون الأكادي بدأ يهجم على المدن واحدة من بعد الأخرى، اللي هما تقريبا أكثر من 50 مدينة، واللي كانوا سكانها كل ما هجم على وحدة كيهربوا للمدن اللي ما زال تابعة للحكم السومري. مجموعات منهم هربوا لمناطق أخرى في الشرق الأوسط وإفريقيا وشبه الجزيرة العربية. وصل سيرجون لآخر مدينة وأقوى مدينة، وهي اللي كان فيها الحاكم السومري المدعو بلوغال زاغي سيسي في أوما، اللي هي مدينة تلجوخة حاليا. كانت معركة فيها دمار حسب المؤرخين، اللي انهزموا فيها السومريين سنة 2271 قبل الميلاد. والجنود الأكادية قدروا أنهم يشدوا حاكم المدينة ويرحلوه لمدينة الحكم الأكادي نيبور، وتم الحكم عليه بالإعدام. كانت هذه هي نهاية سومر، اللي هي أصل مجموعة من الأشياء وأهم حضارة في التاريخ، وبقت سومر مجرد اسم في صفحات كتب التاريخ. وهذه كانت بداية توسع الإمبراطورية الأكادية اللي غزات جميع مناطق الشرق الأوسط، واللي تبنات على سرقة حضارات سابقة لها. من بعد ما احتلت جميع مناطق الشرق الأوسط توسعت حتى الأناضول وشبه الجزيرة العربية شمالا وحتى لمصر، وحلت محل اللغة السومرية والكنعانية اللغة الأكادية. 2335 قبل الميلاد تحتل 2150 سنة قبل الميلاد هي فترة حكم الإمبراطورية الأكادية. من خلال استعمارها لهذه المناطق في هذه المدة قدرت تنشر الديانة السومرية والثقافة والمعتقدات السومرية، وأجبرت جميع المستعمرات باش يتكلموا ويتعلموا الأكادية. من بعد حكم قوة الإمبراطورية الأكادية لمدة قرنين من الزمن، جاء وقت الضعف بحال جميع الحضارات اللي مروا عبر التاريخ بسبب حروب الأكاديين مع بعضهم وتنازعهم على السلطة. ومع بداية الانهيار استغل شعب كيتسمى الشعب الجوتي هذه الفرصة، وبدأت الهجمات على المدن القريبة منهم اللي تحت سيطرة الدولة الأكادية، وقدروا أنهم يغزيوا هذه المناطق سنة 2215 سنة قبل الميلاد. هذه كانت البداية اللي تلاشت فيها الإمبراطورية الأكادية، واللي تعرضت لهجمات من جميع المناطق اللي كانت تابعة لها. وهذه كانت بداية نهاية الإمبراطورية الأكادية، واللي ظهرت من بعدها إمبراطوريات قوية. أجوا نتعرفوا على هذه الحضارات اللي قضت على الإمبراطورية الأكادية وحروب الشرق الأوسط قبل الميلاد، ولكن تكملة الحكاية في الحلقة الجاية. كونوا معايا. إذا عجبكم المحتوى ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك على القناة مع تفعيل الجرس لدعم القناة. مع كل الحب والتقدير، إعداد وتقديم سارة الغزالي على قناة تاريخ بالدارجة.